ذكرك بطر في لساني. وحسين
مصيبة
سبايا قوم تهدى بطريق الوالد وحسين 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 وحسين. اسمع اسمع تفديك ابو حفظ عبد الله فباك الصب ونادى فباك الصب ونادى شد لا رجوع وإلى قبرك خذني لقد عز الهجوم جد لا أستطيع تسبى حبيب الجنوب ويتامى أرى الذل فصبرا يا حسين وحسين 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 فهناك انقلبها السبت بنفسي فازعا وإلى أكرام آل نفسه شجوا نعا أبداً في أشرقيها لا ولا في مغربين وسرى من حرم المختار بالأهل الكرام مستجيرا في حمى الجدار والبيت في الحرام
تقول الرواية ثم إن الحسين بأبي هو وأمي أخذ يتهيأ وهيأ نفسه للرحيل يغادر وطن جده مهبط.